السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسميا عدت للقناة إن شاء الله، وإن شاء الله هنزل فيديوهات كتيرة جدا في القناة دي. وفيديو النهاردة عن تسريبات وأخبار لعبة FC 26 اللي بقت ضجة دلوقتي حاليا، وفي تسريبات عليها كتير جدا جدا جدا. وأقول لكم على كل التفاصيل، وأقول لكم موعد الإصدار بنسبة كبيرة، وأول إعلان للعبة هيكون امتى. بس قبل ما نبدأ فمتنساش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يجيلك اللي انا نزلت فيديو جديد، وتابع من المحتوى ده واللي هو التسريبات على لعبة FC 26. وخش على القناة شوف لك بص كده في القناة وان شاء الله هتعجبك. ويلا بينا بقى. الاسبوع اللي فات كده هو شخص كده هو المنتج بتاع اللعبة، فطلع في تصريح غريب جدا وقال ان اللعبة دي يعني اتبنت على آراء الناس، واللعبة هتبقى مختلفة جدا جدا، والجيم بلاي اتطور بنسبة كبيرة. هو جرب وهو طلع بتصريح وقال كده بنفسه، هو جرب اللعبة قال كده تمام. يعني ركزت وهتعمل بقى على آراء الناس، وهل بقى آراء يعني سمعت آراء الناس بتاعت الناس العربية ولا الأوروبية بس وكده تمام. يعني دوت أول حاجة. وكمان أول حاجة بقى التسريبات، فبيقولوا ان شركة اي سبورت ف يعني في الفترة دي بقت تمسك، يعني بقت هتاخد تصريح لبطولة كبيرة جدا. هو ده اللي بيدار برضو وكده. وبيقولوا بنسبة كبيرة هيكون كأس العالم 2026 موجود في FC 26، وهيكون في أول إعلان اللي هو هينزل. أول إعلان هينزل FC هيبان في يعني لو جاي كأس العالم كده. وهقول لكم على موعد الإعلان في آخر الفيديو تمام. مش عارف هما ولا قبل كده هشوفوا ورايا الناس واحنا بنقول ان الجيم بلاي مش بيتحسن وبيبقى فيه مشاكل كتير وكده، فجمني دلوقتي علشان المبيعات بتاعت اللعبة قلت جدا جدا. وكمان بقى التسريب اللي بعده ان هيكون نجم الغلاف بنسبة كبيرة جدا هيكون بلينجهام، بنسبة كبيرة جدا هيكون هو بطل الغلاف في لعبة FC 26. كمان الأندية الإيطالية اللي كانت برضو مش مرخصة في FC 25 برضو مش هتبقى موجودة برضو في FC 26، زي انتر ميلان وميلان وكده، برضو مش هيبقوا مرخصين، وهيبقوا مرخصين لشركة كونامي لعبة بيس تمام. وكمان اللي هو نادي بايرن ميونخ الألماني كان ترخيص بيس في 2025، وهيبقى في FC 26 هيبقى موجود بايرن ميونخ باسمه وبشعاره وكل حاجة تمام، وحتى بالملعب بتاعه. وكمان شركة اي سبورت عايزة برضو تاخد ترخيص الدوري البرازيل علشان برضو عندهم شعبية كتيرة جدا، وهيبقى يعني ده اللي هيزود برضو المبيعات لشركة اي سبورت، والناس برضو ممكن تشتريها بنسبة كبيرة. فبنسبة كبيرة جدا الدوري البرازيلي مرخص وموجود في FC 26، وهم بيتفاوضوا في الحوار ده. وبنسبة كبيرة هيكون الدوري البرازيلي موجود في FC 26. وبرضو هبقى أكد لكم، أنا برضو هعمل فيديو كتير على لعبة FC برضو. طبعا زي ما انتوا عارفين في FC 25 ضافوا اساطير وايكونز كتير، فبنسبة كبيرة برضو في FC 26 هيزودوا الاساطير والايكونز بنسبة كبيرة جدا، ويبقى عندنا ناس كتيرة جدا جدا جدا. واخر حاجة ويعني دي برضو تسريب اسطوري جدا جدا اللي قلت لكم عليه في اخر يعني في اخر الفيديو، وهو طبعا ان الاعلان بتاع الاعلان الاول يعني للعبة FC 26 بنسبة كبيرة هيكون في الاسبوع التاني من شهر 7. يعني هو دلوقتي وقت تصوير الفيديو احنا يوم 10 تقريبا او 9، فممكن في الاسبوع اللي جاي يعني في الاسبوع الجاي ان شاء الله هيكون نزل، يعني هينزل في الاسبوع الجاي بنسبة كبيرة. زلاتان ابراهيموفيتش هيكون من الايكونز والاساطير الجديده يا جدعان تمام. واخر تسريب معانا وهو بنسبه كبيره جدا هيكون في لعبه FC 26، وهو هيكون موجود الحياه الواقعيه يعني وكده. هيبقى عالم مفتوح بنسبه كبيره جدا، وهتقدر تعمل كل حاجه. وده لو حصل الشركه واللعبه هتبقى المبيعات بتاعتها كتيره جدا، وهتبقى اللعبه اسطوريه. فانتوا بقى يعني اللعبه انتوا كده متخيلينها حلوه ولا هتبقى وحشه وكده. وانا حاسس ان الشركه بدات تفوق وكده، وان شاء الله هتقدم لنا لعبه حلوه ان شاء الله. وبرضه انتظروا تسريبات تانية كتير. فلو كملت الفيديو شكرا ليك، واشترك بقى في القناه
عشان المحتوى عجبك ان شاء الله، فهنزل منه كتير جدا. فمتنساش اللايك والاشتراك وتفعيل زي الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يجيلك اشعار بلي نزلنا فيديو جديد. وبحبكم جدا يا اساطير، وتنزلونا فيديوهات قادمة، ويلا سلام.